Hello everyone! Today we will see together how the goldfish is smuggled. يعني الفيديو تاع اليوم جبته لكم باش تشوفوا كيفاش تكون عملية تهريب طائر الحسون. يعني ما كاش اللي تجي في بالو باللي جرار كيما هذايا راه رافد فايت 1000 مقنين، يعني فايت 1000 حسون راه مهربو. وين راه مخبيه؟ تبع الفيديو الاخر تشوف كيفاش راه مخبيه.